अब मैं बिलातम ही तिलावत कलाम पाक के लिए सादिकाबाद की सरजमीन से तशरीफ लाए हमारे मेहमान कारी मोहम्मद इसहाक लगारी साहब को दावत दूंगा कि तिलावत कलाम पाक से अपनी हाजिरी पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم والله
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. सुभान अल्लाह कहीं ऊंची आवाज से إن الله يعلم غيب السماوات والأرض إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. ये थे कारी मोहम्मद इसहाक लगारी साहब।